الو مين؟ Allô. Oui, ça va. C'est bon. قريان. بسم الله، صباح الخير عليكم. فقنا ولقينا القيامة نايضة علينا. شوفوا، أنا آخر post حطيته لكم كان نهار الخميس، لأنه ما عنديش الوقت نحط ستوريات، ما عنديش الوقت نمشي للمطاعم، ما عنديش الوقت نمشي نضحك وننشط، ما عنديش الوقت نمشي نفوج على راسي، لأنه عندي حاجة أهم من كل شيء، أهم مني وأهم من خدمتي وأهم حتى من حياتي، اللي هو الأب ديالي اللي عندي مريض في المغرب 7 سنين ما شفتو. فأنا من نهار الخميس بالليل وأنا كنهضر مع دارنا يوميا، نهضر معاهم في الميساجات، في الاتصال، في الكاميرا، هما مجمعين نهضر معاهم، هما في السبيطار نهضر معاهم، هما مع بابا كنهضر معاهم يوريه ليا في الكاميرا. إذا أنا ما مساليش، أنا ما مساليش. جات عندي واحد الرخيصة حاشاكم وحاشا السامعين من طنجة نهار الجمعة، تلاقيت معاها، درت معاها الصواب، مشيت فطرت معاها، خلصت عليها الفطور. منين جلست وهي كتهضر على البوز، على الشوهة، على المتابعين، انا ما مساليش لهادشي. منين جلست وهي كتهضر في الناس، انا ما مساليش لهادشي. انا عقلي في بلاصة اخرى مع الاب ديالي. ما علينا. جيت انا قلت لها زعما حشومه اختي، هذاك الشيء ما خصوش يتحط في السوشيال ميديا، انا راه عندي مشاكل مع العائلة ديالي، مع شي واحد من العائلة ديالي، ولكن ما نقدرش نهضر عليهم، ما نطلعش بهم المشاهدات. قالت لي لا، انا راه عزيز عليا ندير الشوهه، وانا عزيز عليا هادي. المهم عاودت تهضر في راجلها، راه رخيص، راه ديوتي، راه ما خدامش، راه درت ليه ودرت ليه ودرت ليه، وصحاب لي غنبقى معاه، وجبد لي في الفيديوهات، وها نتايا شريت لي في عيد ميلاد ايفون، درت لي عيد ميلاد 2 المليون. المهم الاسرة ديال راجلها كاملين حطاتهم ليا، الاسرة ديال عكوزتها. وقلت لها هذيك اللي بلبن في كازا، قلت لها انا اللي بغيتو، انا اللي درتو، انا وانا. واما واحد الصفحة ما خلات ما قالت لي فيها، قالت لي بان ديك الصفحة قالت ليها ما تعطيش الفلوس لعلاء وخوله، وعطيهم ليا انا ولد الشينوا، حنا غنديروا لك ال buzz، وحنا غنتقلبوا عليهم، وحنا ندير لهم الشوهه. وبقات عليا مجوعه كتقول لي فيا الجوع، جيب لي دانون. واش كاين شي واحد كيهضر على دانون والجوع؟ جيب لي دانون، جيب لي الجوع، تنوضني في 12 د الليل. قالت لي غباره، وقالت لي راه الولد ماشي نتاعها، راه هي كانت خدامه غير عند الريفي، منظفه البيت كانت، وانا وقالت لي كانت غير خدامه عند الريفي، وطيرات الراجل للمراة، الولد اللي والداه راه ماشي بالزواج، راه غير معترف به، راه هي كانت غير خدامه عنده في الدار، وراه هادي ما خلات ومعفونه وفيها الريحة وخنزه وما مربياش وباترونه، ما خلات ما قالت في ديك الصفحة. ما عرفتش هذيك الصفحة، ما كنعرفهاش انا اصلا. المهم بدات كتهضر ليا في الناس، انا ما عنديش مع هادشي. هي كتهضر، انا اقسم بالله خوتي، شوفوا نهار ما تشوفوش والديكم 7 سنين وتعرفي بان والد باك ولا امك على فراش الموت، وانت ما قادرش تمشي عندهم لانهم كاين سبب اللي منعك تمشي عندهم، فهنا غادي تعرفوا الاحساس شحال خايب، انه انت كتشوف باباك تيموت، ها هو كتشوفو، وعندك جميع الامكانيات انك تحجز طائره بوحدك، طائره نحجزها بوحدي، ولكن ما قادرش نمشي. فهنا المال ديال الدنيا كامل ما يسوى والو قدام والديك، غير هذا الاحساس راه صعيب. تخيل باك يموت وتقول انا كان عندي كل شيء وكان بامكاني نمشي، ولكن كاين واحد السبب اللي ما يخليكش توصل ليه. غادي نمشي ولكن ما غاديش نوصل للاب ديالي. فهنا بغيتكم تعيشوا هذا الاحساس، الناس الخايبين والناس المسمومين والناس المساخيط والناس بحال هادو، بغيتهم يعيشوا هذا الاحساس اللي كنعيشو انا، باش يعرفوا شحال صعيب هذا الاحساس وشحال صعيبة هذه الحياة، لانه الفلوس ماشي هي كل شيء. هذا من جهة. من جهة ثانية عيطت لي السبت نتلاقى بها، ما بغيتش، الحد ما بغيتش، الاثنين بطبيعة الحال، لانه انا كنمشي نخدم، ومع العلم مشيت للخدمة، شفتوني ما حطيت story في الصباح، انا 10 كنت في la clinique، ما حطيت story، ما تصورت ما ولي، لانه ما عنديش الكانه. وما عنديش الخاطر نتصور او ندير اشهار او نهضر على خدمتي او نهضر في اي موضوع، لانه انا انسان عندي شي حاجة شغلاني اكثر من اي حاجة في الدنيا حاليا، هو الاب ديالي. انا ما يمكنش ليا نضيع وقتي في السوشيال ميديا في ال story وانا نحرم من با. شحال ما هضرت مع كاميرا وشحال ما هضرت مع خوتي كيتسمى عندي ربح، فهمتوني؟ ربح، لانه كنهضر وكنسجل، كنهضر وكنسجل، على الاقل يبقاو لي des souvenirs مع الاب ديالي. حتى الا ما شفتوش، طرات لي شي حاجة وما شفتوش، على الاقل عندي des souvenirs وانا كنهضر معاه في التليفون. فاذا انا ما مساليش للناس وما مسالي حتى شي واحد، ومهما كانت القيمة ديالو او مستواه او اي حاجة، ما مسالي حتى شي واحد، لانه اعز حاجة عندي في حياتي كتموت قدامي وانا كنشوف، كتموت قدامي في الكاميرا وكتعاني في الكاميرا وانا كنشوف. الحاجة الوحيدة اللي كنقدر عليها هي الماديات، والماديات ماشي هي كلشي في هاد الدنيا، فهمتوني؟ مثلا انا الاب ديالي نعطيه باش يداوى، نعطيه باش يدار، ندير ليه وندير ليه ونوفر ليه احسن بلاصة، احسن bloc، احسن clinique، احسن طاقم، اصلا ديك عيادات اكديتا اللي كاينه فاس ما شاء الله ما يحتاجوش فلوس، ما يحتاجوش انك تجي تدور معاهم ولا تعطيهم ولا شي من شي، دايرين خدمتهم فوق الجد. وقبل ما يعرفوا بانه الاب ديالي، دوك الناس الله عمرها دار، والناس في المستوى الكبير، وتحية لهم من هذا المنبر، ومرحبا بهم الناس ديال اكديتال ديال فاس، مرحبا بهم. اي حاجة بغاو يديروا عندي 50%، لانهم يستاهلوا كيفاش كيتهلاو في المرضى، ماشي غير في الاب ديالي، في المرضى كاملين. قلت هادشي بالشهادة ديال الاخوة ديالي والاخوات ديالي اللي كاينين قدام بابا، حدا بابا. المهم انا ما مساليش اخوتي، ما مساليش. فهي جات مع ديك جوج، جات la clinique باش تكمل على خدمتها، لانه السنان جاهزين اليوم كانوا غادي يتركبوا. جات قالت لي راه عندي موعد معاك، قلت لها مرحبا اختي تفضلي. bien sûr ما عنديش الوقت، انا ال client اللي مخلص بلد الفلوس كنعطيه وقته في حدود، انت يا جاي ديري. انا تنهضر معكم ومعيطه لي اختي باش تشوف الاب ديالي، وهانتوما غتشوفوا الفيديو ونعاود نكمل معكم. كنظن بانكم شفتوا الفيديو ياك. المهم ما علينا، غادي نكمل لكم l'histoire ديال هاد الحقيرة اللي جات عندي. واخا ماشي مشكل، انا ما كنبغيش ندير راسي، كنبغيش نبين راسي ضعيف ولا انا الا بكيت كنبكي على الاب ديالي، فهمتوني؟ المهم انا يوميا عايش هاد حياة من نهار الخميس، وانا يوميا في الكاميرا مع الاب ديالي، لانه كما قلت لكم سبعتي ما شفتو. انا ما عنديش الخاطر للناس، ما مساليش للناس. جات هي خوتي مع الجوج، جات قالت لي راه عندي الموعد مع الجوج، قلت لها واخا اختي شوفي الطبيب شنو غادي يقول لك، قلت لها شوفي الطبيب شنو غادي يقول لك، وديك الساعة انا معاك. انا شديت التليفون ديالي كنهضر مع دارنا مع الاب ديالي، باش الاب ديالي خوتي كيوريو لي الاب ديالي. موراها كنهضر مع المحامي كنقول ليه عافاك شوف ليا داك المشكل ديالي، تنقول واخا ما تعرفوا بطرا لي شي حاجة بعد، على الاقل ديك النظرة الاخيرة احسن من والو كاع. واخا هذيك الريحة ديال الاب واخا يكون ميت، شتي يكون جثة، نشم غير ديك ريحته بركة عليا، لانه انا ماتت امي الله يرحمها ما شفتهاش، وغيموت الاب ديالي وما نشوفوش، يعني الام ديالي ما ودعتهاش الوضع الاخير، الاب ديالي ما نودوش، شوية صعيب، راه احساس صعيب، راه انا انسان ماشي حجر. قلت لها صافي، جلسات جالس انا كنهضر وكنهضر مع المحامي وكنهضر مع الاب ديالي، انا في عالم ثاني، انا ماشي في العالم اللي كاين دابا حاليا، ما كنفكرش فيه، هادشي اللي كنشوف كامل وهاد ما نعرف شنو، انا ما كاينش فيه، انا كاين في واحد العالم بوحدو، انا كاين دابا في عالم الاخر وعالم الموت وعالم الجنازة. الموت وعالم الجنازة وعالم الفقدان وعالم بزاف ديال الحوايج. صافي قطعت وبقيت كنهضر في التليفون مع المحامي ومع اختي في نفس الوقت، وهي تشد التليفون وجات عندي، شدت التليفون هكذا وجات عندي. اخاي شنو صحاب ليك؟ انا راه عندي جوج طوموبيلات وعندي جوج ديور وعندي 60 المليون، انا جايب فلوسي، يصحاب لك انا واقف عليك، يصحاب لك انا جاي كنسعاك. اخاي اعطيني وقت، اعطيني وقت هكذا، اخاي اعطيني وقت. قلت لها اختي الله يجازيك بخير، انا ما مساليش، سيري جلسي، انا ما مساليش، سيري جلسي اختي، انا عندي مشاكلي. قالت لي شنو عندك مشاكل؟ انا شغلي، انا هادي، انا جايبني من طنجة حتى لهنايا نعمل لك publicité، كتعمل لي هيدا كتعمل لي، والناس يا اخي كتكبر بيهم. اختي سيري، انا ما مساليش لك، سيري اختي، ام مسخوطه. وهي تشنق عليا، تشنق عليا وهي كتصور هادشي كامل باش تطلع. سيري اختي، ام مسخوطه. وهي تشنق عليا، تشنق عليا وهي كتصور هادشي كامل باش تطلع المشاهدات ودير ال buzz كيما دارتو مع ولد الشينويه وديك la page الموسخه، كيما دارتو مع ديك السيدة البلابان، كيما دارتو مع راجلها، كيما دارتو مع عجوزة راجلها. هاد الناس كاملين خايبين. السيدة كل نهار كتطلع تبكي، كل نهار كتطلع كتبكي. ما علينا، انا وليت بارد. قلت لها اختي داك التليفون انا ناخذو لك، قلت لها التليفون وخليته، قلت لها هاد التليفون ما غادي تاخديه حتى يجي المحامي والبوليس. داكشي اللي درت، عيطت على البوليس، عيطت على المحامي وجاو. بطبيعة الحال كانوا تما بزاف ديال ال clients، كانوا تقريبا شي 12 client، اغلبية كلهم صاوبين السنان. اليوم غادي نمشي la clinique، كاين اللي غادي يهضر بوجهه. المهم بقينا كنتسناو البوليس والمحامي، جاو. شي clients كانت عندهم الطيارة مشاو، الله يسهل عليهم، داروا سنانهم وكلشي. وبقات هي وبدات كتغوت. ارسلت لي تما واحد الكرسي ديال الدكتور، الكرسي ديال السنان. صافي انا مشيت قلت هادي مع غير البوليس. جاو البوليس وكلشي، خداو la carte ديالي، ال passeport ديالي. قلت لهم شوف هاد ضرباتني وشوف التيشورت ديالي، انا ناس بحوايجي على فكرة، منين جيت ناس بحوايجي لانه هي بدات كتبكي وانا عندي وليدات وهادي. انا عاد عرفتها بان عندها التوام، انا ما صحابيش انا يا والده. عاد عرفت عندها التوام وبداو عليا تسامح معاك. قلت لهم لا ما تسامحش معايا، هي تجي تطلب مني السماحة، لانه هي اللي غلطت في حقي وهي اللي بغات دير ال buzz بيا كما دارتو مع ناس اخرين، وانا ماشي ناس اخرين، انا clinique، انا clinique. وقبل ما يجيو البوليس جات قدام راجل اختي وهي عارفه بان راجل اختي، وتقول لي انتينا بعدا خي ولا اختي؟ اختي. قلت لها انا اختك. قلت لها واخا اختي. من الشاهدين ما سبيتها قسما بالله العلي العظيم. اخوتي عطاني ربي واحد الصبر ما نعاودش لكم، لانه انا صافي ما بقيتش كنبغي نراد ونجاوب ونتعاطى، كاين القانون صافي. منين جاو البوليس بدات كتقفقف، بدات كتطحط وبدات كتجبد هاد الاعصاب، بصح كتربدو هاد الاعصاب لانه هي حمقى. قالتها ليا هي حمقى ماشي normal، وكتردو هاد الاعصاب ومعها واحد خالتها، وانا مصورهم فيديو. داك الفيديو ما غاديش نحطو لانه ديك خالتها ما بغاتش تبان، لانه قالت خالتها الا شافها راجلها بانت في السوشيال ميديا او شي حاجة غادي تلقاو بزاف باش خلاها. فاحتراما لديك الخالة انا ما غنحطش الفيديو، احتراما لديك الخالة. وقبل ما يجيو البوليس جات قدام راجل اختي وهي عارفه بان راجل اختي، وتقول لي انتينا بعدا خي ولا اختي؟ اختي. قلت لها انا اختك. قلت لها واخا اختي. من الشاهدين ما سبيتها قسما بالله العلي العظيم. اخوتي عطاني ربي واحد الصبر ما نعاودش لكم، لانه انا صافي ما بقيتش كنبغي نراد ونجاوب ونتعاطى، كاين القانون صافي. منين جاو البوليس بدات كتقفقف، بدات كتطحط وبدات كتجبد هاد الاعصاب، بصح كتربدو هاد الاعصاب لانه هي حمقى. قالتها ليا هي حمقى ماشي normal، وكتردو هاد الاعصاب ومعها واحد خالتها، وانا مصورهم فيديو. داك الفيديو ما غاديش نحطو لانه ديك خالتها ما بغاتش تبان، لانه قالت خالتها الا شافها راجلها بانت في السوشيال ميديا او شي حاجة غادي تلقاو بزاف باش خلاها. فاحتراما لديك الخالة انا ما غنحطش الفيديو، احتراما لديك الخالة. عافاك عافاك. وانا في كنفكر بعيد، تنقول دابا هادي الا صيفطتها للحبس غيبقاو يقولوا الناس راه نوفل حكار على الوليات. انا ماشي حكار على الوليات، انا تسمحت في حقي لانها وليه، لانه كون كان راجل كون قطعت ليه رجليه ويديه. راجل راجل على رجل غادي نربك ونعاود لك التربيه، ولكن لانه انت امراة ما يمكنش ليا انا غادي نجي نضربك، ما يمكنش ليا نصيفطك فين ترباي. فقلت نعال الشيطان، سيري اختي الله يسهل عليك. صافي جات بحال الكلبة وكتبكي وهادي، الله يسامح، سيري اختي صافي ما طرا والو، انا ما درت بالي والو. جيت تفرجت في المنتخب، نعست بحوايجي، حوايجي باش دوزت البارح النهار بهم باش نعست. نط مع الفجر كنصلي وندعي مع با الله يشافيه، كتعيط لي اختي جاوب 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 باش تقول لي با راه زاد عليه الحال. المهم القصة عاودتها لكم وانتوما لكم واسع النظر، شوفوا شكون اللي ديما كيطلع تيبكي وتيدير ال buzz، وشكون اللي داها في خدمته ومقابل راسو. انا ما ضربتها ما اديتها ما سبيتها وما عندها حتى شي دليل، وانا الا بغيت نحط هادشي راه عندي الحق، راه الكاميرا ديال la clinique كلشي مصورين، احتراما للخاله ديالها واحتراما للناس اللي كانوا عندي واحتراما للاطباء واحتراما للبوليس اللي كانوا عندي اللي جبت ليها. ما غاديش نحط الفيديوهات لانه ما عنديش الحق نبين الناس ما باغيينش يبانوا. فلهذا خوتي خديت لكم التعليقات وخليت لكم نتوما تراجعوا راسكم وما تسرعوش وما تسمعوش من طرف واحد. وش غادي نقول لكم، الله ياخذ الحق وحسبي الله ونعم الوكيل. انا غارق في مشاكلي، ليا وحده وسخة بغات تنزل عليا الباطل. كيبقى فيا الحال حيت ما خسرتش القرار الاول، هادشي اللي كيبقى فيا الحال، لانه البوليس ملي كانوا باغي يضربوا ليها المينوط قلت لهم لا. اما انا في ديك اللحظة كان عليا نكون قوي وشجاع نقول لهم ضربوا ليها المينوط وصيفطوها فين تربى، لانه ضربتني وسبتني وتهجمت عليا في خدمتي وعايرتني وكسرت ليا الممتلكات ديالي. مع ذلك هادشي كامل وتنازلت، هادشي اللي نستاهل، تستاهل. انا غادي نحط لكم الفيديو ملي كانوا عندي ال clients وكانوا تيهضروا وما بغيتش نصورهم، انا غنصيفط لكم شنو كانوا تيقولوا ال clients اللي كانوا عندي، وسبات ال clients حتى هي، واحد سبات وما خلات فيه غير نسات، وحده ما خلات فيه غير نسات، غير جات تواسيها تقول سيري يا فلانه وسيري يا فلانه. المهم هذاك الشيء ما تيحطش عندي لانه داك الشيء موسخ وداك الشيء غيطيح بيا اكثر ما يزيد بيا، فما غاديش نكون في المستوى ديالها ونهبط للقاع باش نتعاطى معها. انا غير بينت لكم وهذا اخر فيديو عليها لانه انا ما مساليش، عندي خدمتي، عندي با في هذا الوقت حسن ليا من كلشي، عندي با حسن ليا من خدمتي وحسن ليا من راسي وحسن ليا من العالم كامل. انا طلعت باش نهضر معكم باش نجاوبكم ونشرح لكم ونفسر لكم، لانه ما بغيتش نخسركم، نتوما كتهموني لانه نتوما اللي طلعتوني ومادام متابعيني اذا كتبغيوني، فمادام كتبغيوني فعليا حتى انا نبغيكم لانه خصني نبادلكم نفس الشعور. فشوفوا الفيديو وصباحكم مبروك، وانا ما مساليش وهمي هم اخر وشغلي شغل اخر، وعندي شي حاجة اكثر من هادشي كامل هو الاب ديالي. وبالمناسبة تنتمنى لكم تدعيو لي مع الاب ديالي بالشفاء، هادشي اللي غنتمنى لكم. اما الفلوس تمشي وتجي والخدمة تمشي وتجي، نفقد الخدمة ونفقد كل شيء وما نفقدش غير الاب ديالي، لانه الا مشى الاب ما يتعوضش، اما الفلوس يتعوضوا. وخير دليل الا توفى الاب ديالي غادي نورث عليه اكثر من داكشي اللي عندي، لانه الاب ديالي معاه الاملاك. فواحد الا كان مسخوط يقول يا ربي يموت الاب ديالي باش على الاقل نورث الملايين، ولكن انا لا، مصابي يبقى الاب ديالي ونعطيه املاكي كاملة ونقول له يابا يابا باقي ما عطيتك والو، تستاهل كل خير لانه انت اللي جبتيني لهاد الدنيا بعد الله عز وجل. ف donc ما عمري غادي نفضل الاب ديالي. على المال وعلى الخدمة وعلى العيادة وعلى السيارات وعلى المساريات وعلى اي واحد في الدنيا. الاب ديالي هو الكل في الكل. صباحكم مبروك اخوتي. شوفوا انا كنصور غير راسي، نتوما شحال ديال ال clients؟ 6. خوتي قولوا لي انا واش درت ليها شي حاجة خايبه؟ انا ما مصوركمش. هضري انت اختي. صورني خويا انا. لا ما نصوركش، واخا ما نصوركش، ولكن ما نصوركش. ها هي السيده، ها هي السيده، السيد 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 والسيده. كتصور فيك بدون اذن وكتستفزني وكتعايرني حياتك الشخصية وكتمشي. اجي نقول لكم انا حدايا راجل اختي وولد خالي. شنو قالت؟ شنو قالت لي قدام راجل اختي وولد خالي؟ اختي قالت لك واش خويا ولا اختي شنو تقول؟ يلا يعني اشنو المقصود؟ وضربتني ها انتم في العمق. هادشي كامل حيت بغات دير ال buzz. المهم انتم شاهدين. لا انا ما نحطش اسماءكم، انا بغيتكم تقولوا غير شهادة حق. ها انتم باش ما تقولوش غنوري غير سنينات. ها هي، ها هي السنينات، ها هي اختي السنينات. عيرات السيد. لا ما نبينكش. ها السيد، ها السيد، ها هو. صراحة المعاملة ديال خويا انا وفي الرجولة. باش ما تقولوش الناس اجي اخويا حتى انت، باش ما تقولوش الناس زعما جايين. ها هو حتى هو كيصاوب سيناتو. ها هو، ها يعني باش ما تقولوش بانه انا جايب الناس من الزنقة. هادو ال clients كل واحد من جا، كاين اللي جا من اوروبا، كاين اللي جا من المغرب. خوتي تهجمت عليا واستفزتني وضربتني. هادشي كامل حيت بغات دير ال buzz. والتليفون ديالها حيت صوراتني بالاستفزاز هو عندي، ما نعطي لها حتى يجي المحامي ويجيو البوليس ويمسحوا كل شيء. ها شوف اخوتي، وحنا كاينين. شوف اخوتي ضرباتني، عندي الشهود، كاين شي كاينين، وقدام عائلتي استفزتني. انا شحال قدني اخوتي نصبر لهاد الناس؟ انا ما غاديش نسكت، ما غاديش نسكت، وحقي غادي ناخذو اليوم باش اي واحد غيجي عندي يحاول يستفزني او يحاول يدير بيا ال buzz غادي ما عمرها تكون، ما نعرف. المهم هانتوما اخوتي هاد الفيديو نشروه، الله يجازيكم بخير. هادشي كنديرو لكم وسط العياده، انا ما غنسكتش على هادشي. شوفوا بنات قهاوي كيفاش عندهم هيدا برا، شفتوا شحال فنين. هنايا بنات clinique ديال صوفيا، شوفوا قريب مرة جيت من الاوتيل غير على رجلي، الجو كيحمق. شوف صوفيا clinique. ها هو نوفل. سلام. ها هو. اهلا. سلام، لاباس؟ مزيان؟ بحال لاباس؟ الحمد لله. شوية وقفتي لي بحال شي بوليسي.